السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم فيديو جديد، غادي نصايبو غريبة اللي كتجي زوينة بزاف، الغريبة ديال زمان. هنا عندي الزبدة لذة، ها هي الطريقة ديال هاد الغريبة سهلة. وعندي جوج كيسان ديال السنيده. هنا البنات عندي جوج فانيات، هاد غريبة تجي منكهه بفاني والقشور ديال الحامض اللي كيجيو زوينين. هنا غادي ندير هاد الزبدة مع السنيده. هنا البنات واحد شوية ديال الملح راه درتو، وغادي ندخل هاد السنيده مع الزبدة مزيان. هنا البنات جوج كيسان ديال الزيت، ها هما جوج كيسان ديال الزيت صافي. غادي غير هكا بهاد الطريقة، غير بالصباع ديال يدينا حتى يتخلط لينا الزيت مع الزبدة مع السنيده. هنا البنات عندي 5 البيضات، ها هما اللي بغى يدير غير 4 البيضات يديرها، انا عندي 5 البيضات. وعندي قشور ديال حامضه اللي كيجي واحد النكهة زوينة ديال الحامض صافي. غادي نخلطوا البيض، خلط هذا الخليط مزيان. راه اسهل حاجة هي غريبة البنات، كتكون ساهله. نخلط ونرجع معاكم. هنا البنات كما كتشوفوها هو الخليط صافي. هنا غادي نضيف عليه الدقيق، ها هو الدقيق البنات يكون يعني فرص يكون مزيان، وجوج خمارات ها هو. يعني اسهل حاجة هي هاد الغريبة، جوج خمارات. وصافي غادي نبقى نضيف هكا الدقيق بشوية بشوية ونخلط معاكم. هنا البنات كما كتشوفوا انا جمعت هاد غريبة، هانتوما خاصها تجي رطبه بحال هكا، متقصحوش هاد العجينة ديال الغريبة باش كتجي زوينة وصافي. هنا البنات تخدموا بهاد البوق، انا عندي هاد البوق هذا اللي كيكونوا فيه هاد السنينات، هو اللي غادي نخدم به هاد الغريبة. ها هو هاد البوق اللي عنده هاد السنينات. دابا غادي غناخد وغادي نبدا نصايب معاكم. هانتوما البنات حيتاش البوق عندي صغير غادي ندير هكا بصبعي، غادي نخرج جوج مرات باش تجيني قياس واحد، غريبة كلها تجيني قياس واحد. هانتوما كتجي بحال هاد الشكل، بحال شكل وريضه. غادي هانتوما البنات باش تجي قياس واحد غادي كتبان لكم، غادي ندير هكا بهاد الطريقة. واخا ما حطيتهمش مقادين. ساهله البنات هاد غريبه. بالنسبه للتزيين غادي نزين غير بالشوكولاته. هنا البنات بالنسبه للتزيين بالشوكولاته، ها هو قطعته طريفات صغار، شوكولاته ديال 4 ريال ها هو. بحال هذا الشكل غادي تحطوها هكا من فوق منها وتهبطوا شويه بصبعكم باش كتجي هكا بحال هذا الشكل، كتجي زوينه بزاف. وحتى هاد البوق زوين، هاد البوق ديال الماكينه ديال الكعك يعني صغير رقم 5، ها هو ما غاديش يبان رقم 5. هذا عجبني هاد البوق. والشوكولاط فاش تقطعوه ديروه في الثلاجه باش ما يذوبش ليكم. هنا البنات ها هو كيفاش كتشوف، كي كتشوفوا كيفاش كتجي شكل وريده زوينه بزاف. ها انتو قربت لكم الكاميرا كيفاش كتجي زوينه. هنا البنات نسيت ما قلتش لكم غادي نديرها في الفران، غادي نشعل عليها غير لتحت حتى كتحمر لينا من تحت، عاد يعني فاش كنشعلو الفران كنحطو اللاطه الفوق، من كتحمر لينا الحلوه من التحت عاد كنهبطوها تحمر لينا عاوتاني من هنا من الفوق. البنات هانتوم هنا درتها صغيره جات زوينه، انا نوريكم الطريقه كيفاش. صافي هنا راه ساليت، هانتوم الطريقه كيفاش. عوض ديروا هكا تدفعوا جوج دفعات هكا بصباعكم، ديروا غير مره واحده هكا. ندير لكم غير فوق الرخامه باش يبان لكم، كتجي زوينه. وحتى اللي كيبغي الحلوه هكا صغيره ما كبيراش، ماشي صغيره، من كطيب في الفران راه كتنفخ، كتجي زوينه وكتجي على شكل وريده بحال هكا كما كتشوف. البنات ها هو الشكل ديال الحلوه ديالنا مخرجات من الفران، كتجي بحال هذا الشكل محمره وزوينه. هانتوما كيفاش كتجي بحال هكا. هنا البنات هي غريبه ديالنا وجدات، شوفوا كيفاش كتجي زوينه، كتجي محمره وكتجي بحال الوريده وحتى الشكل ديالها زوين. كنتمنى يا ربي تجربوها بنفس الطريقه، ما غاديش تندموا عليها. ولا عجبكم الفيديو ديروا لايك وكتبوا تعليق زوين وبارطاجيو القناه فضلا وليس امرا، وشكرا لكم.